تقول لك دير لي داري وحدي، هي اصلا عندها مطرح في الدار، هي تسال مطرح في الدار، كيف انا ندير لها دارها وحدها. يا اخي انا نهضروا la vérité، واش رانا نشوفوا في المجتمع الجزائري. الاخت دوك الا كان هي هذه la première fois كي نروح نخطب وصوالح، هي اللي انا نكزيجي عليها ولا هي تقول لي واش تحب. الا قالت لي داري وحدي انا ما نتزوج، ولا قالت لي نسكن مع يماك راني مع يما، ولا دارت عليا ندور عليها. العين بالعين والسن بالسن والظالم ابدا. المهم يعني فهمتي الاخت.